السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة أم ياسمين للوصفات الصحية والجمال والطبخ وكل ما يتعلق بتدابير الحياة اليومية. واليوم غنقدم لكم إن شاء الله واحد الحريشة سائلة اللي سهلة جدا وما كتاخدش الوقت، يعني بالنسبة للناس اللي تيجيو عندهم ضيافة على غفلة، يعني يقدروا يوجدوها في أقل من نصف ساعة. ما كتاخدش الوقت، ما كتختمرش، ما بزاف ديال الحوايج وسهلة. وبالنسبة حتى للناس اللي ما عندهمش الفرن كتستعمل، يعني كنوجدوها غير في المقلاة. غنبغي نقول لكم سمحوا لي بزاف حيت شحال هادي ما بقيت لحت حتى شي حاجه، ما بقيت شاركتكم حتى شي حاجه لظروف خاصه. وكنوعدكم ان شاء الله انني غادي نرجع لكم ونقدم لكم الجديد ان شاء الله. على بركه الله غادي نبداو بالمقادير ديال هاد الحرشه السائله. غنحتاجو باذن الله كاس ديال الحليب اللي خصو يكون دافئ، يعني هاد الكاس كيعبر ليا الكاس ديال العنبه، نقدروا نقولوا 100 مليلتر ديال الحليب دافئ، ونصف كاس ديال زيت المائده، شويه الملحه، بيضه من الاحسن تكون بحراره الغرفه. غنحتاجو كيس من قيمه 7 غرام ديال خميره الحلويات، وكيس من قيمه 7.5 ديال لافاني. وغنحتاجو 4 معالق صغيره ديال الخميره الحبيبات. نقرب لكم المكونات، غير 4 معالق صغيره ديال الخميره الحبيبات. واللي ما عندوش خميره الحبيبات يدير خميره طريه ويدير منها غير بحال نقولوا غير نص ديال الضفر، شويه كيكه. وانا زدت هنايا حتى مبشور، شويه ديال مبشور ديال البرتقال، يعني ماشي برتقاله ولا نصف برتقاله، غير شويه للتمسين حيت ديجا دايره نكهه الفانيلا. وغنحتاجو 250 غرام ديال السميد رقيق، يعني السميده الرقيقه اللي كنديروا بها الحلويات، كنديروا بها البسبوسه. 250 غرام اولا جوج الكيسان ديال العنبه. وغنحتاجو 3 المعالق كبار ديال السميده اولا السكر الخشن. غنبداو على بركه الله. انا غنخلطها غير في البانيو ديال البلاستيك. غناخدو بيضه، بسم الله، نحط الخشب، غنضيفو سميده اولا سكر خشن، نضيفو الفانيلا، كيس ديال الفانيلا. بالنسبه للناس اللي ما باغينش يديروا الفانيلا يكتفيو غير بالمبشور ديال البرتقال اولا يكتفيو غير بالفانيلا. انا كنبغي نمزج بيناتهم. نديرو شويه ديال المليحه، راس ديال المعلقه تقريبا. نقرب لكم نخلطوا هاد المكونات مزيان. قلبت على الخلاط اليدوي ديالي ما لقيتش، ما عرفتش ولادي فين ودرو ليا. انا استعملت غير ديال الكهربائي، حيدته. حاولوا نمزجوا هاد المكونات مزيان، عاد نضيفوا باقي المكونات. صافي غنضيف نصف كاس ديال الزيت، زيت المائده. غنضيف خميره كما قلت لكم 4 ديال المعالق، واللي ما بغاهاش ما يستعملهاش، يعني ماشي زعما ضروري تكون في هاد الحرشه. غنضيفو خميره الحلويات 7 غرام. نخلطو شويه هادشي حتى هو. كما كتشوفوا انا مزجت هذوك العناصر مزيان. نقرب لكم الصوره، يعني ما يبقاش، يعني دوك الخميره ما يبقاوش في هذوك الحبيبات ديالها. غنضيفوا 250 غرام ديال سميده رقيقه. خلطوا. المهم حنا غادي نزيدو دابا الحليب اللي قلت لكم. الا جات يعني جاريه بزاف اولا سائله بزاف غنزيدو السميده،
وإلا جات قاصحه بزاف غنزيدو الحليب، يعني على حسب النوعيه ديال السميد المستعمل. بسم الله. كنظن انها جات ثقيله شويه، غنزيدو شويه الحليب. بالنسبه للسميده اللي عندي انا كتشرب، غنزيد شويه ديال الحليب، بحال نقولوا نصف كاس، حيت مازال غادا تشرب. هي سائله ماشي ما سائلاش، ولكن حيت مازال خاصها ترتاح واحد 5 دقائق، مازال غادا تشرب لينا داك السوائل كاملين. يعني غنحاولوا نزيدوا واحد نصف كاس ونعاودوا نرجعوا. المهم انا ضفت هذا المقدار، بقى ما ضفت منه حتى شي حاجه على ديك الكميه اللي وريتكم. غنزيد بشويه بشويه قدامكم، حيت انا مشيت دفيت وعاد رجعت. نشوفوا شحال غنزيدوا تقريبا. متخافوش منها واخا تجيكم سائله، راه حيت كتشرب مازال. المهم هانتوما كتشوفوا كتولي بحال هكا. انا ضفت نصف كاس عفوا ديال الحليب على الكميه اللي وريتكم من قبل. يعني كتكون بحال هكا القوام ديالها، كيتقطع بحال هكا وبحال هكا نقولوا جاري. المهم غنخليو هذا الخليط ديالنا واحد 5 دقائق يرتاح، نغطيوه بالبلاستيك الغذائي بين ما تشرب لنا السميده دوك السوائل المكونات كاملين، ونعاودو نرجعو. هانتوما اعزائي من بعد 5 دقائق كيفاش كيولي القوام ديال السميده ديالنا اولا ديال الحرشات ديالنا. غناخدو مقيله تكون ما كتلصقش باش دغيا تهز معكم الحرشات حيت سائلين كما كتعرفوا. ونسخنوها، ولكن يعني احسن نصيحه ولا افضل نصيحه اللي نقدر نقدم لكم هي العافيه تكون ناقصه حتى الحدود باش ما يتلصقوش معكم. نخليو المقله ديالنا تسخن شويه. صافي من بعد ما سخنات المقيله ديالنا غنديرو شويه الزبده اولا الزيت اللي متوفر. حاولوا ندهنوا به المقيله كامله بهذا الشكل. هي ما كتلصقش، غير كنضيفوه يعني كاضافه صافي. المهم انا هاد المقيله عندي صغيره، يعني تقدر تهز لي غير جوج ديال الحريشات. هاو نقادوهم بالشكل حتى دغيا كتشرب، سورتو على حسب النوعيه ديال السميده اللي عندكم. دغيا هاو نقادو ليهم الشكل ديالهم بالطريقه. كما قلت لكم العافيه دائما تكون مهيله جدا، حيت راه دغيا تيطيب. وما نخليوهم بالماء بداو كينشفوا لينا شي شويه، حيت كيبداو يبانوا من الفوق ناشفين، ونعاودو نقلبوهم للجهه الاخرى. كيف ما كتشوفوا بداو كينشفوا معنا، يعني غنحاولوا نهزوهم بشويه. كما كتعرفوا راها سائله جدا، يعني تقدر تخسر معكم، غير بشويه بحال هكا وتقلبوا. شوف كتزلق، غادي تحاولوا تلعبوا معها غير بشويه بهذه الطريقه هكا. نديروا الاخرى بنفس الطريقه. ضروري ما تستعملوا اليدين ديالكم باش يجيكم الشكل ديالها مزيان. كما كتشوفوا راه كيجيو محمرين وداد. ما نعاودش لكم كيفاش كيجيو رطبين وهشاش. حاولوا توركوا عليهم من الوسط باش ما يبقاوش لكم شويه نقولوا خضرين من الوسط، حيت ملي كتقلبوهم الجهه الاخرى ما كتحتاجش طياب بزاف، غير شي شويه وكنحيدوهم. صافي كنكتفيو بجوج دقائق ديال الطياب كتشوفوا. صافي كنحطوهم بهذه الطريقه.
نعاودو نديرو شويه ديال الزبده. دهنوها. انا هاد المره نقص منهم شويه في الدائره ديالهم، نحاول نديرهم شويه صغارين، وكيف ما قلت لكم السميده محدا كتبقى وهي كتقال، ولا تقالت معكم راه غتشكلوها كيف ما بغيتو. حاولوا ديروهم صغيورين على حساب يعني الشكل اللي كتفضلوا. ملي كديروا الزبده راه كتبقى كتهز معكم، يعني كتاكدوا انها ما غاديش تلصق. صافي، بنفس الطريقه غنخليوهم حتى ينشفوا ونقلبوهم الجهه الاخرى، ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالهم. واحد النصيحه اللي نقدر نقدمها لكم هو المقله ديالكم ملي تبداو بحال هكا كتطلق الحراره، من الاحسن تمشيو تكبوا عليها الماء اولا تمسحوها بشي منديل وتعاودوا فيها الطياب باش ما تحركش لكم الحريشات ديالكم يبقاو خضرين من الداخل. وهذا هو الشكل النهائي ديال الحريشات ديالنا اولا لي بانكيك ديالنا. كنقدموهم مع واحد الكاس ديال اتاي نعناع ولا مشبشب، وتيقوني غتجربوهم وما غتندموش عليهم، غتجيو هائلين جدا وهشاش ورطبين. وبالنسبه للبنات اللي تخسر لهم الشكل ديالهم انا حطيت بهم كيف ما هما، يعني كيف ما حطيتهم في المقله كيف ما هزيتهم كيف ما هما. بالنسبه للبنات اللي تخسر لهم الشكل ديالهم وهما كيحطوا فيهم في المقلاه، يديروا غير هاد الدائره هذه اللي كنديروا بها لي بانيه ولا كتقطعوها بحال هكا، كتقطعوا القياس اللي تحيدوا بها الجوانب بحال هكا باش تجيكم قاده. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. بنتي كتعيط ليا، وتجربوا هاد الحريشات ان شاء الله، وكنتمنىكم تاكلوهم بالصحه والعافيه. واللي باقي ما تابوناش عندي يتابونا ويدير لايك ويخلي لي تعليق ويشجعني، وان شاء الله غنقدم لكم جديد الوصفات ديالي. وتحيه للجميع النساء المغربيات والعربيات ككل، والى اللقاء الى وصفه اخرى ان شاء الله.